السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الجزء الجديد من دورة نوت جي اس للمبتدئين. في الدرس السابق كنا كيما شفنا زدنا كيف قلنا لي فيشيان البارزة اللي غادي نحتاجو، فزدنا المين وزدنا الهوم. في هذا الجزء هذا يعني لا في هذا الجزء هذا ولا في الأجزاء القادمة غادي نكملو يعني على شكل ابليكاسيون، فغادي نصوبو لابليكاسيون ديالنا اللي غادي تكون على هاد الشكل هذا، فهي عبارة على كونتاكت اب بنود جي اس. فشنو كتمكنني انني نزيد دي كونتاكت لا طابل ديالي. من بعد ممكن انني نموديفي لو كونتاكت اللي بغيت اولا نسوبريميهم. إذا بغينا مثلا اجوتيو فكنكليكي على اجوتي، كنجي مثلا هنا نزيد شي كونتاكت، كندير فاليدي فكيعطيلي هو هنايا تزاد. ممكن انني نموديفيه مثلا فتموديفيا، غير هو كنظن بان حيت التليفون عندي فيه غير 10 ديال النوام 10 ديال الكاركتير، داكشي علاش متزادوش هاد 8 فمثلا ممكن انني نحيد هادي ونخلي غير 8. فهو تموديفيا. ممكن انني نسوبريمي يعني شي كونتاكت اللي اجوتيتو، كليكي على سوبريمي كيتسوبريمي. فالابليكاسيون ديالنا هي هادي. فحنا دابا يعني غادي نديرو دي موديفيكاسيون على لي فيشي اللي زدنا اللي هما هادو باش غادي يعني نوصلو لهاد النتيجة هادي. فبعدا غادي نديماري الاب ديالي كما كنا كنشوفو من قبل. فغنجي لهنا للتيرمينال ولا السي ام دي، فغادي نديرو نضمون كما كنا شفنا من قبل. فنضمون كما قلنا كتمكننا اننا يعني نيكزيكوتيو يعني اي حاجة يعني زدناها، نيكزيكوتيو لي فيشي ديالنا بلا ما نحتاجو اننا كل مرة نبقاو يعني نديرو اكتواليزي لاباج. فكنظن بان عندي شي اشكال هنايا. البور 3000 حيت ديجا عندي في البور 3000 عندي هاد لابليكاسيون هادي فين عندي في الاب بوين جي اس. فغادي نبدل هنايا البور، ندير البور 80. فإلا نتايا يعني ما عندكش يعني عندك البور خاوي 3000 فأنا عندي البور عامر فقط، حيت داير حيت ديجا يعني اكزيكوتيت لابليكاسيون يعني باش نوريك النتيجة النهائية، وحتى هي خدامة يعني في البور اللي هو 3000. فأنا ممكن أنني نجي هنا ندير تغيير 80. نعين على ما يديماري. فهو ديمارا في البور 80. فإلا جيت عاودت زدت هادي جيت لهنا ودرت 80. فهو عطيني هنا النوت جي اس اب. فدابا أول حاجة غنديروها هي هاد المنيو هادي، غادي نزيدو واحد المنيو بحال بهاد الطريقة هادي. فالمنيو ديجا ممكن أننا نريكيبيريوه غير من لو سيت ديال بوتستراب، حيت أنا هنايا خدمت بوتستراب. فنريكيبيريو المنيو و نأجوتيوه. فباش نأجوتي المنيو خصني ضروري ما نزيد واحد يعني في نوت جي اس. فإلا كنتي سبق لك خدمتي بي اش بي، فاش كنزيدو مثلا شي دوسي، مثلا بغينا نديرو الانكلود الهيدر او يعني الفوتر او هادي، كنزيدو واحد الدوسي مثلا في الفيوز كنسميوه انكلودز. فهنا في نوت جي اس فكنزيدو يعني دوسي كنسميوه بار سيالز ولا بارشيالز ولا كما بغيتي سميها. هاد بارسيالز هادي ولا بارشيالز ولا anyway
فيها غادي كنزيدو لي فيشي اللي كنديرو لهم الانكلود. غادي نزيد فيها واحد الفيشي غادي نسميه نافبار بوان هاندلبارز، فراني غلطان انايا في السمية هاندلبارز. هاد النافبار هادي غادي يكون فيها كيما قلنا لاخر يعني المنيو ديالنا اللي غادي تكون هاد المنيو هادي اللي هنايا فيها اكوي و اجوتي. فغادي نهز انا نشوف هنايا ممكن انك تدخل انت يعني لو سيت ديال واتساب و تهز المنيو. فنقدروا ناخدو غير هاد ليكزومبل هذا ونقصو منو داكشي اللي ما غاديش نحتاجو. فمثلا قلنا عندي غير لاكوي اللي هو هذا اكوي لاكوي اللي كيديني يعني غير السلاش اللي هو لابليكاسيون ديالي. هنايا عندي اجوتي، فغادي نخليها هكذا حتى يعني نزيدو الروت ديالها باش ما يعطيناش ايرور. هنايا هادشي ما عندي ما ندير به، غادي نحيدو. غادي نجي لهنايا وغادي نزيد هنايا صافي عندي غير اجوتي. شوف عندي غير اكوي و اجوتي. وبالنسبة لهاد النافبار هادي غادي نديرو لها نوت جي اس كونتاكت اب، وممكن تسميها اي حاجة بغيتي. هنايا غادي نجي ندير نافبار دارك، غادي نعطيها بيجي دينجر. فإلا جيت دابا ودرت اكتواليزي فما غادي يعطيني والو، حيت مازال مزدناش يعني مزدناش لو فيشي، مازال ما درنالوش الانكلود. فكيفاش كندير الانكلود لواحد الفيشي يعني في الاخر في نوت جي اس، فكنديرها بواحد الطريقه اللي هي مغايره. كندير جوج ديال هاد الكيرلي بريسز ولا هاد المعقوفات ولا اللي بغيتي تسميهم، وكنجي كندير هكذا اكبر من، وكنقول السميه ديال الفيشي اللي هو نافبار. فنوت جي اس اوتوماتيكمون كتمشي للدوسي اللي هو كتعرف بان راني بهذا ملي كندير هاد الاكبر هادي نوت جي اس اوتوماتيكمون كتعرف بانني راني كندير الانكلود لواحد الفيشي اكسترن. فهي فين غادي تقلب على هاد الفيشي هذا كتمشي اوتوماتيكمون. فهنا خصك ضروري ما تسمي نفس السميه ديال الدوسي بارسيالز باش ما طيحش في ايرور. فكيمشي لبارسيالز وكيقلب على لو فيشي، فما تحتاجش انك دير بوان هاندلبارز حيت اوتوماتيكمون يعني غير من الا عطيتي غير السميه هو اوتوماتيكمون كيعرف يعني اش من فيشي غادي اجوتي. فدابا مني زدنا لو فيشي ديالنا هنايا، فإلا جينا دابا لهنا ودرنا اكتواليزي فهو عندي اكوي اجوتي يعني بنفس الطريقه هنا. فمن بعد غادي نديرو الديزاين باش نردوه بحال هكذا. فدابا حنا زدنا المنيو ديالنا، فغادي نتوقف هنايا ونتلاقاو في الجزء القادم فين غادي نزيدو يعني نتقدمو شويه. نشوفو في الجزء القادم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.